حياتك ساره دابا؟ والله الا حياتني بالله العلي العظيم، ولكن كيف ما حياتني غضرني. عرفتي علاش؟ علاش؟ غيرجع لي الحنين صراحة. نتلاقى مثلا مع اليوم غدا ما تلاقاش. كيفاش متوقع غتجي عندك؟ jamais. علاش؟ انتم علاش كتبكي اخويا بدر؟ ما بغيتش نشوفك كتبكي، ولكن انتم اللي جبتوها. شافت ال live. قلت لي راه شتو انا ما قدرتش. ما صبرتيش اخويا بدر. واه. الشك. يا صاحبي. كيفاش تلاحيتي عليها؟ الشك كيفاش تلاحيتي عليها؟ حيت عزيزه عليا، هذاك هو الحب. كانت بنت الناس معاك. هذاك هو الحب، هو الغرام والعشق والهيام، والهيام اكثر درجه ديال العشق. ما غيكونش دار، انا بابا تنعرفو مزيان، ما غيكونش دار فيها شي حاجة خايبة اللي غادي يوقع. اما ساره منين بانت لي ساره وقفات صافي. نكذب عليك، انا راه وليت كنقول واش انا في الخمسين ولا في الرباط ولا جديدة ولا شنو. ساره مسكين. يعني منين جات ساره راه هذاك هو هذاك هو الرباح.